بسم الله، السلام عليكم. هذه فيلا في Alliance مهدية، 380 متر، top، piscine، finition صافي قريبة تسالي، جريدة واعرة ب la piscine ديالها. تقريبا نعمروها بالماء ان شاء الله. كراج طوموبيل. هي في الاخير زجاج، يعني la vue كيتحلو هاد les vérandas. ندخلو هنا الدخلة، top top، لا la finition لا كلشي. هنا كنلقاو فيروندا كطلع la piscine وصالون كلشي. هنا حمام، هذا غير ديال الضيافة. هذه chambre غير مسدودة فيها شي سلعة، نحلوها إن شاء الله. هذا séjour. وهنا la cave، كنهبطو la cave. voilà هنا la cave كيخرج الجردة. كاينه هاد الجريدة هادي كما كتشوفوا، والباب هو هذا. كاين هنا في cuisine américaine مفتوحة، مازال الله يركب، مازال دابا ال finition الاخر، يعني سيمانة 10 ايام تكون سالية. نطلعو دابا لل deuxième étage ان شاء الله. هنا الحمام خلاص. شي عاد غيتسياق وغادي تغسل وغادي نطلعو بالدروج نمشيو لل deuxième étage. Premier étage هنا دخلة، شي كاع فوق تبارك الله. كما كتشوفوا شراجم، حمام، هذا حمام. هنا chambre، guirlande، placard. كنخرجوا من la chambre كنلقاو هنا في séjour. هنا غادي هنا une chambre، placard. اعتذر السيد، كاين السيد كيبات هنا اللي كيحرص على الحماية ديال الفيلا. هنا un balcon كما كتشوفوا كبير، جالس وتمتع. كندخلو هنا عاوتاني. كنلقاو chambre اخرى، بالكون اخر كبير حتى هو كيطلع على la piscine. هادو بجوج كيطلعوا على la piscine وكيطلعوا لبرا وجاج fumé، يعني ودوب جاج اريدها واريد كيهبط. وهنا في البالكو غادي نديرو الجاج، يعني غيجي داير بالجاج، راه غير la finition مازال ما سالاتش وصافي، غيجي كامل الجاج. هنا كما كتشوفوا هذه la chambre à coucher، هذه chambre parentale فيها حمام top. مزال كان غير classe. تجي هنا كاين placard و placard اخر هنا. فيلا 380 متر، Alliance مهديه، جوج les façades. يعني هنا عاوتاني شرجم اخر كيطلع الجهة الاخرى، هذا من la chambre، balcon اخر هذا خلاص داير داك البالكون اللي عليها وكيطل حتى هو على la piscine وعلى الجرده. غزاله هذه الثمن ديالها كيبقى كيقول 330 مليون، à discuter ان شاء الله، واللي مهتم يجي يشوف ويكون خير ان شاء الله بحول الله. بن فايدة للعقار يرحب بكم، لا تنسوا الاشتراك ودعمنا لنزداد طموحا.